على سلامتك. الله يسلمك. ايوا اسمع، كي داير الدواء؟ لاباس غاية، الحمد لله. كي صبحت؟ لاباس غايه؟ الله يسلمك، غاية. ما راكش عيان؟ لا؟ لا لا لا، غاية سيدي، مع الحباب كاع ما نعياوش. واش ديروا لنا هذا النهار؟ هذا النهار وريك هاد الجلابه هذه، هذا السيد هذا، هذا الراجل جمعي الكبيره، السي رابح هذا، الله يبارك فيه، بالرابح، السي بالرابح، وجاب لنا هذا الكتان، وهذه حنا خيطناها له، هذه منبله باليد كما راك تشوف فيها يا فايد، هذه منبله باليد. شوفوا الخياطة هذه تاع مدرومه. تبارك الله عليك، واه. نفتخروا بها مدرومه، راك تشوفوا السلعة، هاي الخياطة تاع مدرومه هذه هي. حتى الكتيتنا ما شاء الله، ما عندك ما تقول فيها. كتيتنا. هاد الجلابه عاود ما دايراش. كلمة عليه ما يجلس. هذه شفتها في المغرب و demandé ت عليها فرنسا. تبارك الله يعني. صبتوها لي. جات عليك. فرنسا ما يجي. واه، فرنسا ما يجي. الله يبارك. الله يبارك فيك. الله يخلف على اصحاب فرنسا. امين يا رب العالمين. الله امين. يبارك فيهم. الله يسلمك. جات عليك ام الحاج، بصح. الله يسلمك، بارك الله فيك. جات عليك. وتلبسها بالصحه. امين يا رب بالصحة. العالمين جميعا. بارك الله فيك. هي هذا هو سيدي. الله يبارك فيك، صحيت، بارك الله فيك.